هذا النص رواه الطبراني في معجمه في الجزء 10 الصفحة 67، وكذا ابن عبد الرزاق في مصنفه في الجزء 11 الصفحة 317، ونجده أيضا في تفسير ابن كثير في الجزء 4 الصفحة 209، ومصادر شتى من مصادر أهل الخلاف. الحديث هو عن عبد الله بن مسعود قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليلة وفد الجن. في هذه الليلة وقعت حادثة مضمونها أن نفرا من الجن جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله واستمعوا منه إلى القرآن الحكيم، فآمن بعض منهم وبعضهم كفر في قصة مفصلة أشار إليها القرآن الحكيم بقوله تعالى: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. فمن يريد يرجع إلى مظان هذه القصة. فعبد الله بن مسعود يقول: أنا كنت مع النبي صلى الله عليه وآله في تلك الليلة التي وفد فيها الجن، فتنفس النبي صلى الله عليه وآله تنفسا يومئ إلى أنه يعاني من هم معين في صدره هموم، فتنفس فقلت: ما لك يا رسول الله؟ قال: نعيت إلي نفسي يا ابن مسعود، نعيت إلي نفسي، إني على مقربة من أن أموت وأرتحل عن هذه الدنيا. قلت: استخلف. عبد الله بن مسعود يقول للنبي الأكرم: استخلف. قال: من؟ قلت: أبو بكر. قال: فسكت. اقترح ابن مسعود أولا على النبي صلى الله عليه وآله أن يستخلف أبا بكر ابن أبي قحافة خليفة من بعده، فسكت النبي ولم يصدر منه جواب على هذا الاقتراح. ثم مضى ساعة ثم تنفس، أيضا تنفس تنفسا يشير إلى همه. ثم مضى ساعة ثم تنفس، فقلت: ما شأنك بأبي أنت وأمي يا رسول الله؟ قال: نعيت إلي نفسي يا ابن مسعود. قلت: فاستخلف. قال: من؟ قلت: عمر. فسكت. أيضا في الاقتراح الثاني الذي قدمه عبد الله بن مسعود، رسول الله صلى الله عليه وآله سكت عن إبداء رضاه بهذا الاقتراح، أو لم يجب بما يشير إلى أنه يرتضي هذا الاقتراح، فسكت. ثم مضى ساعة ثم تنفس، هاي المرة الثالثة، فقلت: ما شأنك؟ قال: نعيت إلي نفسي يا ابن مسعود. يأتيني الوحي الإلهي أو الإلهام الإلهي بأنني على وشك الرحيل، فنعيت إلي نفسي يا ابن مسعود. قلت: فاستخلف. قال: من؟ قلت: علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليهما. قال: أما والذي نفسي بيده لئن أطاعوه ليدخلن الجنة أجمعين أكتعين. هنالك إشارات عدة في هذا النص ينبغي أن نلفت الانتباه إليها، وهي جديرة بالملاحظة. الإشارة الأولى أننا نجد أن النبي صلى الله عليه وآله قد
سكت على الاقتراحين الأولين اللذين اقترحهما ابن مسعود. ففي الاقتراح الأول اقترح ابن مسعود على النبي أن يستخلف أبا بكر، إلا أن النبي لم يبدي إعجابه أو رضاه بهذا الاقتراح فسكت. كذلك الأمر أيضا في الاقتراح الثاني، فأيضا لم يرتضي النبي صلى الله عليه وآله أن يكون عمر خليفة له من بعده. طبعا هنا نلاحظ أيضا أن تغيير ابن مسعود للاقتراح هذا بحد ذاته يومئ إلى أن النبي لم يرتضي الاقتراحات السابقة، وإلا لم يكن هنالك داع لأن يغير ابن مسعود اقتراحه. لو كان ابن مسعود قد فهم من النبي صلى الله عليه وآله أنه قد قبل باقتراحه الأول مثلا، لو كان مثلا سكوت النبي علامة على الرضا في مثل هذا المقام، لما تطلب الأمر من ابن مسعود أن يقوم تاليا بتبديل اقتراحه وتغييره. فإذا نفهم من هذا أن أبا بكر وعمر ما كانا مرضيين عند النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، ولم يقبل بهما خلفاء أو خليفتين من بعده. أما في المقابل نجد في الإشارة الثانية أن النبي صلى الله عليه وآله قد جاء برد فعل إيجابي على الاقتراح الثالث الذي قدمه عبد الله بن مسعود بشأن علي صلوات الله عليه، لما قال له استخلف علي بن أبي طالب، قال صلوات الله عليه وآله: أما والذي نفسي بيده لئن أطاعوه ليدخلن الجنة أجمعين أكتعين. مفهوم هذا أن النبي صلى الله عليه وآله يرتضي عليا خليفة، لكنه يتخوف من أن ترفضه الأمة، يتخوف من أن تعاديه الأمة، ألا تجتمع عليه الأمة، ألا تطيعه الأمة، مع أنه لو أطاعوه لما تخلف أحد من الأمة عن دخول الجنة على الإطلاق. لأن النبي صلى الله عليه وآله يقسمها هنا، يقول: أما والذي نفسي بيده، يعني بالله تبارك وتعالى الذي نفس محمد بيده، لئن أطاعوه، لئن أطاعوا عليا ليدخلن الجنة أجمعين أكتعين، يعني لا يفلت منهم أحد أبدا، الجميع يدخلون الجنة. إذن ما ذكره صلى الله عليه وآله جوابا على اقتراح ابن مسعود الثالث بشأن استخلاف علي عليه السلام دليل على قبوله ورضاه بهذا الاقتراح وجدارة علي وأحقيته في أن يكون خليفة له صلى الله عليه وآله، إلا أن النبي تخوف من عدم إطاعة الأمة لعلي صلوات الله عليه، ولذلك كانت للنبي خطة ها هنا، كانت له خطة من أجل تصفية الجبهة المعارضة أو تجميد الجبهة المعارضة لعلي بن أبي طالب عليه السلام، وهذه الخطة سنشرحها بعد قليل، والتي تمثلت في إنفاذ جيش أسامة. الإشارة الثالثة التي نلاحظها ها هنا في هذا الحديث الشريف أن النبي صلى الله عليه وآله حينما يقول نعيت إلي نفسي ويكرر ذلك 3 مرات، هذا يعد بلاغا بقرب رحيل النبي صلى الله عليه وآله، هذا بلاغ من قبل النبي بأنه على وشك الرحيل، وليس هذا هو البلاغ الوحيد. في السنين الأخيرة والأشهر الأخيرة من حياة النبي الأكرم صلى الله عليه وآله طالما أبلغ النبي الأكرم المسلمين بأنه على وشك الرحيل. نعيت إلي نفسي، إنه يوشك أن أدعى فأجيب، إلى غير ذلك من الأحاديث التي رويت
في كثير من المصادر تثبت أن النبي صلى الله عليه وآله كان يبلغ الأمة بأنه على وشك الرحيل. هذا الأمر فهمه عمر وحزبه جيدا. حزب السقيفة، أبو بكر وعمر بالذات فهموا هذا الأمر، وفهموا أن النبي الأكرم صلى الله عليه وآله يوطئ الأمر لعلي صلوات الله عليه. فما يدعى بعد ذلك من أن عمر يوم استشهاد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله ما كان يقبل حقيقة أن النبي قد مات، وكان يتوعد من يقول بذلك بالقتل، وكان يزعم أن النبي صلى الله عليه وآله غاب عن قومه كما غاب موسى بن عمران عن قومه، وأن الله سيرجعه فيما بعد. المخالفون يقولون هذا الكلام صدر من عمر، هذا الموقف صدر من عمر بسبب جسامة الحدث، أن عمر لم يكن يتحمل هذا الأمر. هذه الأحاديث تبطل وتنسف هذا التحليل. لا يمكن للمرء، خصوصا إذا كان قد بلغ درجة عالية من الإيمان، لا يفهم قوله تبارك وتعالى إنك ميت وإنهم ميتون. لا يمكن في حال أن النبي صلى الله عليه وآله إلى هذه الدرجة يؤكد في عشرات المواطن أنه على وشك الرحيل، ويأتي شخص ويتنطع ويقول لا، نبينا لا يمكن أن يموت. هذا لا يمكن. فإذا عمر كان قد فهم الأمر جيدا وتحرك بمقتضى هذا. أما ما صدر عنه من تكذيب أن النبي قد مات كانت غايته فقط، كما سيأتي تحليله فيما بعد إن شاء الله تعالى، كانت غايته فقط من وراء ذلك هو استبطاء البيعة لعلي عليه السلام بعد رحيل النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، محاولة تعطيلها لحين مجيء أبي بكر من السنح حتى يبايع له، حتى يسلب الخلافة من صاحبها الشرعي ويعطيها أبا بكر.